قدم لكم اي تيك باش تقعدوا ديما على باج ما تفلتوا حتى نوفوتي تكنولوجيك وتكتشفوا لي ميور اكسبيريونس ديجيتال. معاك في التكنولوجيا، معاك في اللي تحبه. عسلامتكم، مرحبا بكم على قناه الحوار التونسي في موعد جديد مع اي تيك. اليوم باش نبداو لي تيست نتاعنا في السيزون هذه، باش نتستيو الفابليت هذيا النو تويت اللي باش تتلانسا قريبا في تونس. تشوفوا فيها في الصندوق خاطر باش نعملوا ديزومبالاج كاريمون، باش نحلوا صندوق قدام الكاميرا وقت نتستيو الفابليت هذيا. سامسونج من 2015 ما لانسيتش الفابليت نتاعها في تونس وبالطبيعه في العالم من النوت 5، وتذكروا شنو صار عملوه مع النوت 7. دونك النوت 8 هو الرهان الحقيقي بالنسبه لشركه سامسونج عام السنة. علاش؟ على خاطر ناويه انها ترجع للسيبل نتاعها، الناس اللي يستعملوا النوت، وتوريهم انه سي ان برودوي ولا سي ان سمارت فون ولا فابليت اللي تستحق الثقه وتستحق انك تبدل وتمشي للنوت 8. زاد باش نعملوا كومباريزون صغيره ما بين النوت 8 والجالكسي اس 8 بلس باش تعرفوا شنو الفرق زاد بالنسبه للشكل، بالنسبه للخاصيات ما بين لي دو زاباري هذوما. تابعوا معنا مالا الفيش تكنيك نتاع النوت 8. هو التليفون الأكثر انتظارا في النصف الثاني من 2017. النوت 8 يرجع بعد نوت 7 ولد ميتا. الدفي بالنسبة لسامسونج هو إعادة إطلاق النوت، وخاصة إعادة إرجاع ثقة مستعمليه. لهذا السبب سامسونج استعانت بنقاط القوة متاع الجالكسي اس 8 وزادت فيهم المميزات متاع النوت. ما أعطانا النوت 8 اللي تم الإعلان عليه رسميا في 23 أوت الفارت. في الصندوق نلقاو الفابليت، لكن أيضا الشارجور، الكابل، لزادابتاتور بالنسبه لليو اس بي والا الميكرو يو اس بي مع لي زيكوتور اكاجي كالعاده اللي يسجلوا حضورهم مع لي سمارت فون سامسونج. الجالكسي نوت 8 كبير من حيث التاي، 162.5 ملم بالنسبه للطول، 74.8 ملم بالنسبه للعرض، 8.6 ملم بالنسبه للابيسور. ان سمارت فون يوزن 195 جرام. فيه البور ميكرو اس دي والنانو سيم من الفوق، ان بوتون مارشاري يجي على اليمين، الفوليوم والبوتون تاع بيكس بي على اليسار، البارلور والبور يو اس بي تيب سي، وبالطبيعه البور اس بي ان من لوطا. نفس الاكران تاع الجالكسي اس 8 يسجل حضوره في النوت 8. الاكران انفينيتي 6.3 بوس، اكبر من الاكران تاع الجالكسي اس 8 بلس. وبالمناسبه استغلينا الفرصه وقارنا ما بين لي دو اكران. سامسونج ما استعملتش نفس الديزاين. النوت 8 فيه اقل دي كورب، ان ديزاين يعطي صبغه اكثر رسميه وبريميوم. الريزوليسيون تاع الاكران تاع النوت 8 de 1960 x 1440، un écran quad HD مع densité de pixels تخلط ل 521 بيكسل par pouce. l'écran يحتل 83.2% من الفساد نتاع التليفون. ان écran سوبر اموليد تغطيه اون كوش غوريلا جلاس 5 وفيه اون بارتي 3 دي تاتش كالعاده للبوتون هوم. نفس البروسيسور ايضا يسجل حضوره في النوت 8. لوكتا كور اكزينوس 8895 اوكتا، وجديد هو الرام اللي تزيد وتولي اقوى، 6 جيجا دو رام وثلاثه انواع نتاع ستوكاج، 64 128 و 256 جيجا. في الظهر نلقاو لاول مره دوبل اباري فوتو نوميريك، دوبل كابتور دو 12 ميجا بيكسل، واحد اف 1.7 والاخر اف 2.4 تيلي اوبجيكتيف. النوت 8 هو اول تليفون في العالم فيه دوبل ستابيليزاتور اوبتيك ديماج باش يركز التصوير نتاع الفيديو كي تصور اون موفمون. مصورة تصور 4K اون فيديو ومعها دوبل فلاش ليد، ومصورة أمامية 8 ميجا بيكسل اف 1.7. تجربتنا للمصورة عطت الكاليتي هذه بالنسبة للتصويرة، وهوني يظهر لفيم تاع البروفوندور في لي بورتري، هذه مع لومينوزيتي عالية وهذه مع لومينوزيتي منخفضة. أما بالنسبة للفيديو استغلينا الفرصة وعملنا جولة ونحن نصوروا فيديو اون موفمون باش نشوفوا خدمة الدوبل ستابيليزاتور اوبتيك ديماج شنو تعطي.
كوتي سيكوريتي التليفون في الظهر نتاعو نلقاو ان ليكتور دومبرانت ديجيتال يكاد يخسر الاهميه نتاعو نظرا لكبر التليفون. من جهه اخرى ان سكانير ديريس حاضر وكونفيغورابل اول ما تعمل لاكتيفاسيون تاع التليفون. نجيو توا للاسيستون بيرسونيل بيكسبي. بيكسبي اللي بعد الميزاجور نتاعو اصبح متاح في تونس مع الجالاكسي اس 8. الاسيستون بيكسبي يستطيع انه يخدم اما بالبوتون او بالكوموند فوكال. هاي بيكسبي وقتها زاده تنجم تخدم بيكسبي فيجن. هاي بيكسبي اوبن بيكسبي فيجن. Okay, here you go. النوت 8 تليفون اونيبادي فيه اون باتري 3300 مليون بير وتسبورتي الفاست شارجينج. في ظرف 5 دقائق دو ريشارج الباتري تنقلت من 5 ل 10%. الستيلين تاع النوت 8 يتطور من حيث الشكل ليجيرمون افيني للاكثر بريسيزيون كالعاده 4096 نيفو دو بريسيون. المنيو نتاعو متطور ايضا واصبح يسبورتي عدد اكبر من لي زابليكاسيون. التليفون هو في خانه لي فابليت من قبل لكن مع الشكل نتاع ليكرون 18.5 نوفيام التليفون يولي يمشي اكثر في الطول ما يخلي نوعا ما صعوبه في استعماله بيد واحده. لذلك جعلت سامسونج اون اوبسيون باش تولي تستعمله بيد واحده لكن في المقابل يصعب مثلا انك تحطه في جيبك. نقاط القوه بالنسبه للنوت 8 قوه البروسيسور والرام، قوه المصوره وجمال بالنسبه للديزاين. لكن ايضا الحجم الكبير نتاع التليفون يخلي مثلا صعوبه انك تستعمل الليكتور دومبرانت ديجيتال. ما تنساوش الشارجور نتاعكم، التليفون يستهلك الشارج. انتباه ايضا اقراو مليح الكتاب نتاع النوت 8 اذا كان مكتوب انه التليفون IP68 اي مضاد للغبره وقادر على تحمل الغوص في الماء في عمق 1.5 متر لمده 30 دقيقه، هذا ما يعنيش انك تنجم تغطس به في البحر او في البيسين لانه التليفون عنده درجه معينه لتحمل البريسيون. هذا ايضا ما يخلي برشا تليفونات عرضه للبان. الجالاكسي نوت 8 في تونس باش تبدا لي بري كوموند نتاعو ابارتير من 1 حتى ل 10 اكتوبر. نهار 11 اكتوبر يكون اوفيسيلمون لونسي في المارشي التونسي بسوم 2,999. بالنسبه للناس اللي باش يعملوا لي بري كوموند اول ما يشريوا الجالاكسي نوت نتاعهم باش يتحصلوا على لي زيكوتور يوفليكس ستاندينغ كوفر. برشا منكم يستنى في اخبار الايفون 8 في تونس. شنو هي اخبار الميت؟ شنو اخبار لي سمارت فون الجايين في تونس؟ قدرة ربي كيف ما سدسناكم كل ما فما حاجه جديده تلقاوها في وقتها على قناه الحوار التونسي في اي تك. توا نمشيو التك نيوز. في خطوة مفاجئة تويتر أعلن أنه قاعد يجرب مع عدد محدود من مستعمليه إمكانية مضاعفة عدد الكاركتير متاع التغريدة الواحدة من 140 ل 240 كاركتير. تويتر مستعد للتنازل على القاعدة الذهبية متاعه متاع 140 كاركتير والسبب هو محاولة إغراء مستعملين جدد. تويتر يعرف في جمود في عدد مستعمليه من سنوات، جمود أثر أيضا على النتائج المالية متاعه. هذا بطبيعة مع المنافسة القوية اللي يلقى فيها من دي ريزو سوسيو اخرين قاعدين توا يلقاو في نجاح كبير ياسر كيما سناب شات او انستغرام. التجربه قاعده صايره اليوم لكن الاطلاق الفعلي والرسمي بالنسبه للسياسه جديده والتجربه جديده مازلنا ما نعرفوهاش وقتاش. شركة مايكروسوفت أكدت رسميا أنه يوم 17 أكتوبر القادم باش يكون الموعد مع الميزاجور متاع الويندوز 10. الميزاجور الثالثة للواسم متاعها بعد 3 سنوات من الإطلاق متاعه باسم الفول كرييتورز أبديت. كيف ما قلنا لكم قبل شركة مايكروسوفت قررت أنه يكون عندها 2 ميزاجور للويندوز في العام. الميزاجور هذه من المنتظر أنها تجيب العديد من المميزات الجديدة منها الفلوينت ديزاين، الشارت جرافيك جديدة اللي تخدم عليها شركة مايكروسوفت من سنوات. من بين حاجات جديدة زادة اللي باش تظهر بعد الميزاجور هذه التايم لاين، وهي الخاصية اللي تعطيك الفرصة انك تعمل دي سوف جارد متاع العديد من لي فيرسيون للفيشي الواحد، وهكا يمكن انه يكون عندك اكسي للي فيرسيون هذوما فيا اون انترفاس انتويتيف. ستوري ريميكس زادة ابليكاسيون متاع مونتاج بوبليك تعتمد بدرجة كبيرة على الانتيليجنس ارتيفيسيال باش تسجل حضورها في الميزاجور الجديدة هذه. كل الخاصيات بالنسبة للميزاجور متاع الويندوز كيف قلنا تكتشفوها ابتداء من 17 أكتوبر القادم.
مازلنا مع الميزاجور المرة هذه فيما يخص مستعملي الماك او اس. بعد بأيامات من إطلاق الميزاجور متاع الاي او اس 11 التي في او اس 11 الواتش او اس 4 ابل ترجع بالجديد، والمرة هذه الميزاجور متاع الماك او اس هاي سييرا الفيرسيون جديدة متاع الماك او اس. الميزاجور 10.13 بالنسبة للماك واللي تم الإعلان عليها رسميا زادة في ال WWDC في جوان اللي فات، كبرها بريسك 5 جيجا. العديد من الخاصيات تجي مع الماك او اس هاي سييرا، لكن من غير تبديل كبير بالنسبة للديزاين مقارنة بالفيرسيون 10.12 المعروفة بالماك او اس سييرا. جديد في الماك او اس هاي سييرا يجي في السيستم من داخل كيف لادوبسيون متاع النوفو سيستم دو فيشي APFS الخاص بالديسك فلاش ديجا موجود في الاي او اس، والاوبجيكتيف هو رياكتيفيتي احسن بالنسبة للتاش كورونت كيما الكوبي والا الريشيرش، مع هذا ان شيفرمون ناتيف بالنسبة للفيشي. زيد على هذا الميتال 2 اللي تجي في الموعد باش تعطي بيرفورمانس جرافيك متحسنه، بما انه ابل تركز على الرياليتي فيرتوال في الماك او اس هاي سييرا. زيد على هذا زاد الفورما HEVC بالنسبه للفيديو 4K، حاجه تساعد برشا على انه يكون فما اسباس دو ستوكاج اقل من غير تضحيه بالكاليتي. حاجات اخرى تحسنت في الماك او اس هاي سييرا الابليكاسيون فوتو اللي تتزاد لها خاصيات جديده كيما الرياليزاسيون تاع دي فيديو قصار فيا اللايف فوتو، والا دي زوتي دو موديفيكاسيون جدد، او سيري اللي تحسن كيف ما صار مع الاي او اس 11 مع السيبور للابل ميوزك. شركة نوكيا أكدت رسميا أنه باش يكون عندنا موعد مع سمارت فون جديد، باش يكون سمارت فون أنتري دو جام للنوكيا 2. من المنتظر أنه الكوميرسياليزاسيون بتاعه باش تكون في شهر نوفمبر القادم. نوكيا ما حبش تعطي حتى تفاصيل بالنسبة لخاصيات النوكيا 2، لكن نوكيا عطتنا تأكيدات أنه النوكيا 8 باش يكون موجود زادة بفيرسيون بريميوم. النوكيا 8 اللي نعرفوه ب 4 جيجا دو رام و 64 جيجا دو ستوكاج من المنتظر أنه يكون في الأسواق العالمية في الأسابيع القادمة بفيرسيون 6 جيجا دو رام و 128 جيجا دو ستوكاج. نذكركم أن النوكيا 8 زادة يعتمد على دوبل اباري فوتو من عند كارل زيس. هيتك بالنسبه لليوم خلطه الاخر نتاعها. شكرا لكم على حسن المتابعه، نتقابلوا معكم ان شاء الله نهار السبت مع اخبار تكنولوجيه جديده كله في الموعد. خليكم مع دقيقه اورانج. تحيه محمد علي السويسي، في الامان. تستحق باش ترانسفيري الانترنت من تليفونك لنمرو اخر؟ اليوم اورانج تقدم لك السيرفيس ترانسفير انترنت اللي يمكنك باش تبعث الانترنت وقت ما تحب وبسهوله تامه من تليفونك للكلي ولا للفلاي بوكس ولا لاي نيميرو موبيل اورانج. باش تتمتع بخدمات ترانسفير انترنت يكفي باش تكومبوزي نجمة 129 دياز، وين تنجم تكتيفي السيرفيس لمدة 30 يوم، تتبع الترانسفير انترنت اللي عملتهم ولا تبعث الفوليوم اللي تحب عليه لأي رقم اورانج موبيل فلاي بوكس ولا كلي. معاك في اللي تحبه. أوروج تقدم لكم اي تيك باش تقعدوا ديما على باج ما تفلتوا حتى نوفوتي تكنولوجيك وتكتشفوا لي ميور اكسبيريونس ديجيتال. معاك في التكنولوجيا، معاك في اللي تحبوا.